الزفلة ونتثيث عسلامة نوت على الشان تقباليت كوزينت أقلي نفس أغلا دور ونتسيا وبغاو نزيد لا بغيوش وبغاو نزيد بغيوش هي خصن مليح مليح يسهل مليح مليح يبنينا مليح مليح الوغ لا بغيوش نعطيك شيشين في حوايج 3 الكيوس الفارينة تشارم بيان تشارم نورمال ايكيفالون 500 غرام الفارينة تقشيشينا السكر لحوايج 70 غرام السكر تقشيشين القدر 3 غنجوين ماكلة تشارنت بيان 4 غنجوين تشارنت نورمال نحوايج سكر كلاص نا اسميس ماشي سكر كلاص سكر فاني لا فاني نا سكر فاني نا ليكيد لا فاني ليكيد عين تصعيد نحوايج 370 غرام دايف كثير قشيشين هذه اللي تحميها شويه الحماره مليح هذه اللي تياد الفو با تخمط بصمات الفو با تخمط تحمى مليح نحوايج الكيس دوزكين اللي الكيس ني نقاسه كني الفارينه يسا نقيسه يفكيها الكيس دوزكين القيظار 370 غرام يفكيها 370 غرام ذا يفكيها فوالا كيطلع متكايه ايكيفالون 37 سنتيلتر ذا يفكيها مايله الملح خدمه القيظار 5 غرام الملح هذا القيظان 5 غرام الملح هذا قشيشين هذا عندها شي حوايج لا بغيوش لنا لا بغيوش لنا حوايج تقشيشين تملالين ما الا تروماركي تاخدي معاها تملالين لا بغيوش لنا طانا تقشيشين بس حوايج الزيت فريمون الي سهل مليح مليح اي زعما الي ايكونوميك بس حوايج راه بزاف اللي فيريها هكا طلع متكا تخدمها ثمتونسيو هي تخدمها ثمتونس تجا تاليه الوغ كون كي هي ديو لافونس تقشيشين امشي دايا ثمن زويت النيا دماطا مجوت الفارينة 500 غرام دي ساعة كان اني غاصا مجوت السكر اني غاصا مجوت نتمتونت فوالا اني غاصا مجوين وماني حمان اما النادي اللي نتياد كان نحمونا مليح وتسميتنا هذا كطلع متكايه هكي خدمه ديجا لي طابايو كي خدمه كي مي سوجد اختي دا لافونس يفوك تسوجد نتا لافونس وقبل تتعدي نتا الفارينة نوت بيت ما تعدمت الفارينة نيا ديال في الحال تمتوسني توليها فوالا كي طالي نتاكا دزت عقدانت ما خدمت لي طاباي كنت دنا هكا زوارمت كتمتوسني حتى هي نتيد تيسهيل في لوز الخدمه فانا داس تونع تبريو كيسخان لا بغيوش نون تداس تونع مليح هاد الناس صورة تيقشيشينا سنيه تمتوسنيا روح نتسلع عقل كيف فوق كتكشم بيان تمتوسنيا داخل فوالا السيرم تنتنيا اتعركنت بيان سور لا بغيوش هي تقشيشين تبغون عارك باش تونع تالي بيان يفوك تعرك هذا كيطلع نتا كعرك اخت دانا دوغ لاغيوت الحاجه كان نخدعو نتا الفارينه القيس اللي كنت فيها كان 500 غرام الفارينه ثاني نتا اللي 500 ارط الفارينه ضرط الفارينه فوالا جوست هادي اون استوس كانوا فينونا علي ما هذا شو القيس ورطنينس أتدم الكيلو الفارينة نينس أتدم الكيس أتعلم داشي لانق الكيلو صافي ديال أين يزدي فيك الكيلو نيومي فيك ضرب على كيوس نا 5 لكيوس نا 6 لكيوس أتبطو وينا على مرتين باش تعلم القيس 500 غراميس دا شوت هكا طلعي نتاكا دساس على الدهان كيف تنسى 70 غرام من الدهان القيظار نسنا طنجوي الماكله دهانه في قشيشين توجور تيتكسمت الفريجيدير على لافونس توجور تيتكسمت الا قضي ليها على طومبيراتور وخان هذه اللي على كيسقنك درجه الحراره وخامي يفو با تخدم الدهان دا صمات دهان على مارغرينا نستعمل القيظار نطبجو الماكله 70 غرام د الدهان فوالا تحت استقرات العقل كي تصار شويه دهان باش يخلط لاباط مي يروح حس الغرط يمكن هذه ونع هذيك شبوك بيان داخل لاباط ندس ليس هذا دست الكوانت لاباطي فوالا ناو تحدث سلمت الفارينه القيس كنت تفكيها وين كان وسنم تاع الفارينه ما تعرف مثلا كان واش تسويغ لا بغيوش نوت يفو با سنم تاع هذا داس لاباطيس تخلف فيها خشيشين هذا اذا استعرك استنجبد ملي توسي وانت دير حتى الكوغانت كتفلا علمت بليك تنجح لاباط نوت دير هذا شاس خدمت على الفيلم اليمونتير نا تشكرت نيلو تخلطس اتساليك الغرطيس علي تقريف على 16 شهور نشطيت باش تحمو عليت كان كيحمى كوزين تنازف الغادياتور مايلا نا الكوشانه ميس العقل كان تقشيشين فو با تعلم تدي للحمو مليح باش يستغلي نتا لوي صافي
فوالا تنتولي داك كان تنبغى هذا لي بيان غوط نيفو طبسينم تولي هاد الناس نكون نكس لي غاز نيا تنديكاجا كويت لي غاز ني ساكن تنقرص في سنة تقريسي تبع متكن لي طابي هذا تمتم كي تشوف ديت عند بليك تنجح لاباطي لا تولى تخمم داك تيشوف ثنين على بليك لاباطي تنجح نكي كرا خدمه داكشي شي نخدمها بالفرينه الفرينه دايني خدمه كان يلقيسيو 500 غرام ني كان فرينه وني كرا فوالا دسات بطوسنا تقريسينا داكشي شي فوالا تبعت فريمون لي طاب كني خدمه طاب باغ طاب كنت ننجح ان شاء الله على غوسيت نوت فوالا اتقرص في سنه تقريسين تجا شي طحكان اتلاش الماك ماشي ميم با تالات تجا جوست تترس باش يتسهل الخدمه اجا واحد 12 دقيقه بيبري باش يتسهل كان الخدمه لكن يطلع نتا داكشين اخدم غير نيقشا القارص نيقشا نمشي نخدم فيها بلا روساتي تاع حوايجره ولا حوايجني تملات ني الزيت ني حوايج كيرا كاين خدمه كان داخل فوالا كي طلعي مزكا تولد عندي كيسقى نتقرصه كي تولى نتخدمه في سنه دريوشين هي غاسنتي المول كلشي هاد الخدمه لي مول هي هاد لي مول دي بسطوحن تولى تكزماس الكوبات ثاني تاع الكوبات يتعاون مليح الكوبات هذا خشيشين سورتو عراك العالي وتتسوى الكوبات كوخر يعني كويت مكانه كويت لا عراك ميم المطلوع ميم تعاون مليح الكوبات العالي فوالا تبعت لا فاصون يعني كي خدمه تتبدا تقرص نيا تقرا تصفي ديكلي ومن بعد تبرنط لداخل تبعت لي طابيه تبرنت لاباط نيا لداخل باش دزت الكوانت دزت تقرص نيا في الطباع تدويطه كي هكايا ناو تدها واش خدمه الفرينه واش خدمه راه الزيت ولا شني الزيت الزيتون وني الفرينه خدمه لكن كان لاباطي بغا كنت سمنطات واش خدمت ني الزيت باسكو الزيت راني ما تستخدم نتا كي الزيت شغل شاك تقرص تضبط تسخن الزيت تواغي لاباط نيا الفرينه راه لو استخدمها تتقرر كيف تستوى الو استخدمت راه خير دمت شي طحن دهنا الزيت نا لا مارغريني اللي ندهنت المول نونت كيف ذانيا وسنتعدى لا الفرينه الفور نيا تنجاك الفور المول نيا تنجاك نيا دهنيت كان تجي ثكن ترطي ميرتي قريسيني مع داخل ارتي قريسيني جول على قريسيني بسطوحينا فو با تسمغر قريسيني تخشيشين كي خماسين لي مول كنت ما بغيت تسخمت كيون المول 500 غرام نيا واش قران زعما تسخمت كيون المول صوف كي كان دايما غتخدم تخماسنات تعملتي واش باغا تخماسنات تبعت كان لي زيطابي تعملتي واشو فوالا ايسيي متى تخمتي قريسيني كيفاش شتنتي باش داسنت شبحنت فوالا كني كنتي درنا توجور على داخل فوالا قنيت وجد خمتي دي سناف تقرص في ديكلي اتبرمط داخل لاباط ني تبرمط حاشا فون داك تطبعنت فوالا هانتان توني كانت جغادالينت يفو با دالينت مليح تلمت كذالينت دالينت نيفو كان المول نيا ديباساي نتاعها باسكو الا كيما تقل الفور هانتان تاي مكيثوليا طيط نضان كيف يشاطس نتنشتق ومتكان تورد سايو تسعلا افرزني تملالت يوث تجاك ناتور سي بور سا كنت دنا بغا تخدم سناف باش كنت تفكر دي زيدي كنت مكيرا تخدمت بغيت انا تجمت ناتوري سناف نخدم كيرا سفلا ذا كيف زعما تاع تجم ساكن داير تقشيشين على ثقه زعفران انا صفرا زنيت ملات باش كانت كالا كولورا تمشي طح كان زعفران تاع دقيت هو ما باش هادي في سيزيس ومن بعد درنوط استنوط فرزنيني مع داخل اتحركت بيان هذا ستتدهن في سلا عقل كان لا بغيوش نينم يفو استروح سلا عقل كيفو با استعلطا لوي استرخصتا لوي روح وحده كان باش يسترو زرا والوي هكي طالع مساكن كيخدم هذا الفوري وتخشيشين شعل غاس 200 درجه شعل غاس هذه حمو كري يجي البريوش نيني ديالي من الفورن شعل غاز ديجا تينا وتيدا تجا ناتور شعل غاز 200 درجه مي قحمه
ومن بعد استرختي دا 180 درجة كي طلعي نتا كتسترختي دا 180 درجة ومن بعد ونتت مي قريب داين ولا ونت داكوي تشعل غاس من بعد يبساون نرني غسو ليها شويه دا ساون باش هاد حمرا نتا كيطلع نتا كيبساون اثنا كيطلع نتا كيفونت ما شاء الله تفغد تولي تخففنت فريمون تفغد العاليت مليح جيسبر كانت تدعم تقشيشين دايني يسهلن دايني يرخصن والطلبه راه حول لا بغيو شيا ولا شي ملالين ولاش الزيت فريمون دايني سهل ماتي ان شاء الله كان داتك اللي بغي نون تزدعوذنت سورتو كذا ساوني تدوز رمضان قال هنا تفهمت علاش تخدم نتي رمضانيه العاليت كيسحور العاليت انا من كثوره القهوه تدي توجور خدمه دو سونس مومون خدمه شاك ثمديت محسوب مرتين بسبانه كي تخدم على بغيوش ثم كيتفا فتخلفت تسال ماتير إنا وتداني ترخص داني ماشي الحاجة اللي يدي تكليف بديت كان غليين فوالا تاهي تطلعي مسيناخ معاك الناتور خدمه شوكولا سوفلا تديكورير كان جوست كاونتي لي زيدي يكونتي ابخي كونتي ميم سخمت سكور كلاص سوفلا ولا شفلاس يعني سخمت سوفلا ما سكور كلاص انا لا كونفيتور ما تجيتك دا ناتور كيف ان شاء الله كان كنت عجبتك شيشين جيسبر الناس دعوذنت جمتي دون كومونتير ثاني زدي عاودني دينا بكيس دفا تبعت لي زيتاب نيا كني كنتي دنيا كنتي دفونت فريمون العاليه نتان فريمون فانت تخلافين خفيفي ميم كنت حميت كوميم في دار وانت تزرمت جيسبر كان داسك اللي بغي نونت شاف ندير لنا فيخشيشين ابوني على الشانينو اكتيفي مسلا كلوش باش كنتي دي تنساكو جديد جمتي دون كومونتير ما تعجبه وانت داش يدني نتقلا بغيو شيا لا تبغي مثلا عندي غوسيت نيت فكنتي دي بروبوزيسيون داش تبغي كوم غوسيت كنتي تخدمها الفرح ذا مقران الوغ كي لا بغيو شي تخشيشين تا كومبانيا سدهان الكونفيتور كنتي سوين تبغيمت كنتي ديني استزمرت النوت على بروشين فيديو ان شاء الله.